خت عبد العالي الغاوي وخت محمد الغاوي. فين عمرك عشتي في الفقرة محمد؟ ما تحشمش، كنت انت المخير، انت المفضل. حشومه وعيب وعار عليك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. مشيتي جبتي فاطمة بغيتي تتزوج بها، ياك؟ شكون اخويا دار لك العرس؟ شكون اللي ذبح عليك البقرة وذبح عليك الحولي والعجل؟ شكون؟ يلا فكرني. عمرك مشيتي اسمح محمد على رجليك للرباط؟ ما تكذبش، ماشي حشومه عليك. وانت اول واحد تسلى في الحومه دار هوندا، ياك؟ نهار اللي تزوجتي وجي كنتي الله كريم، فين كنتي سكنتي؟ فين ولدتي ولادك؟ ياك با عطاك الدار انت عبد الله بوشاقور لتحت، هو بنا في السطح وجلس هو ولادو باش يعطيك تبرع انت ولادك. غنقول لك اللي بصح كيعطي وكيود ما قالهاش، هضر راجل، سمعتي؟ اما انت فين عمرك عرفتينا؟ امك هي الاخرى، ياك انت عندك العمارات وعندك الديور، فين عمرك تفكرتي امك؟ كون زغي دار وحده، دار الخايبة فيهم وعطيها لامك تسكن فيها. كون ما لقاتش داك عبد العالي اسمع محمد، هادشي كله عارفينو، زعما كتقلب على الشعبوية، زعما على الجمهور يتعاطف معاك، سمعتي؟ على ظهر خوتك النصب والاحتيال. وسير دخل غير الفيسبوك شوف الناس شنو معلقين عليك. بغيتي نصيفط لك الكومنتاريات نصيفطهم لك، هما عندي والله تنصيفطهم لك. شوف الناس اش تيقولوا عليك، سمعتي؟ اكبر ممثل على وجه الارض لا زعما لا داروك مخرج، لاق مخرج بدون شك، زعما ممثل عفريت بالنصب والاحتيال، وتكذب وتقول كنخدم على خوتي وامي كانت ما كتلقى ما تعطيني ما ناكل. الكذاب، وحسبي الله ونعم الوكيل فيك. السلام عليكم، انا لطيفة الغاوي، اخت محمد الغاوي واخت عبد العالي الغاوي. اللي كتقول انت محمد كنتي كتعاون با وكتخدم علينا وكتصرف علينا، وبين لي دابا انا يلا دابا انا ما عندي حتى شي حد، كون ما لقيت خوتي، كون ما لقيت خي عطيني الدار فين غنمشي؟ عيب وعار عليك. انا دابا الحمد لله، انا شكون اللي لقيت؟ لقيت خوتي، لقيتك انت محمد. دوي يلا بين لي دابا انت، بين لي دابا يلا صرف عليا كيف كتقول انا معاون خوتي، انا درت لهم ايوا صرف عليا يلا يلا. كون ما عطاني عبد العالي خايفين ساكنة، كيف بقات امي معزة مكرمة وبقيت اكثر من داك الشيء معزة مكرمة، واخا امي ماتت بقيت الحمد لله، بقيت خوتي هازيني وكلشي هازني، وانت هازني يا محمد. يلا قول قليل في كتجي الا دارتك الدورة كتجي كتدق، وملي كنعيط كتقول لي انا غير هنا، انا غير هنا، انا هنا. وحشومه عليك وعيب عليك، هادشي ما يبغي لا ربي ولا النبي، حشومه عليك والله تحشومه عليك بالله. السلام عليكم ورحمة الله. انا كندير هذا الفيديو هذا حيت شفت محمد الغاوي، حاشا باش نقول بانه خويا اللي خدام كيهضر في التلفازه وكيهادي وكيحشوم عليه، اللي خدام كيقول انا ومرضي وانا هادي وانا هادي، حشومه. وما كانش كيعقل على امو حتى ب 50 درهم ولا 100 درهم د الحمام. انت كتعاون شي ناس ما كتحشمش، وانت باقي لدابا كتخدم في الكباريات، لدابا كتخدم في الكباريات. وبشحال كتخدم؟ 100 درهم، 150 درهم، وكتبقى حتى الصباح باش كتشوف الغرامة وهادي وهادي، 100 درهم 200 درهم بالغرامه. الله يستر، الله يستر، ملايري ملايري، الله يزيدك وملايري عباد الله. وباقي تابع وسخ الدنيا، كتحشمش، باقي تابع الفلوس. احشم على عراضك، احشم على عراضك. السي محمد الغاوي، شوف غير في الفايز، شوف عباد الله بانهم علقوا عليك بانك بحال اللي راك حماقيتي ولا تسطيتي، وراك vrai بانك راك تسطيتي وحماقيتي وشلاهبي. السي الغاوي، انت فيما كتهضر سبحان الله العظيم كتهضر على الماكلة ولا على الفلوس، وانت ملايري ملايري وجوع. شاد نعال الشيطان، نعال الشيطان، راه كلشي عاق بك، واخوتك عايقين بك وسلا كاملة عايقه بك. بركة من السينما وبركة من التمثيل. انت وعاد السعايه غير كتسعى في عباد الله، والحواله د العيد الكبير كتسعاو مع عباد الله. الله يستر، حنا ما كبرناش في هادشي، حنايا ما عندناش وما خصناش والحمد لله وبنفسنا، وما كنرضاو حتى بشي حد. راه كيقول واحد الكلمة كيقول له كل دار فيها الخبر في راسك، وهو انت. ايوا فين عمرو عاوننا، فين عمرو؟ انا اصلا على ودو انا خويت المغرب، انا شحال هادي. خويت المغرب، واخا هكا كنهبطوا للمغرب كنقولوا على الوالدة الله يرحمها والوالد وهادي وهادي، ولكن هو ما كيعقلش، كيعقل على راسو، كيعقل حتى على شي حد. وكيقول لك عاوتاني سلا وهادي، راه تقريبا راه سلا كاملة ما كتحملوش. السلام عليكم، انا سميه الغاوي، اخت عبد العالي الغاوي واخت محمد الغاوي. كون كان فقير ما غادي يخرج هو معلم، وما غيخرج مثقف، وما غيخرج مغني، وما غيخرج بزاف ديال الحوايج. نكذبش عليك، عمرنا ما لقينا معاك الحنان، الحنان ديال الاب.